السلام عليكم حبايبي، يا رب دايما تكونوا بألف خير وكل سنة وانتم طيبين. النهارده ان شاء الله نويت بقى اغسل الغسالة غسيل عميق. تمام. كل مرة انا بديها دورة اللي هو الغسيل الذاتي منها فيها كده على البرنامج التاسع، وبسيبها مع نفسها بقى تاخد المدة البرنامج بتاعها وخلاص. تمام. انما انا لاحظت في الفترة الأخيرة ان المواعين اللي انا بحطها ما بقتش بالنظافه اللي هي. طبعا قبل ما نشتغل تنظيف في الغساله اهم حاجه نشيل فيشه الكهرباء. تمام. خلينا متفقين على كده، دي اول حاجه. بعد كده حبايبي عشان نبتدي بقى ننظف في الغساله، نطلع الدرج الاولاني. تمام. ونشيل الفلتر. الفلتر ده حبايبي من ضمن من اسباب اللي هو بيعمل روايح في الغساله. تمام. فلازم يتنضف يعني ايه مره ومره، ما نسيبوش كده بالاسبوع من غير ما يتنضف. تمام. يعني انا بنضفه يوم ويوم. وبصوا، اسفه على المنظر، يعني هو الحمد لله يعني هي حاجه بسيطه، بس بصوا بنفتح الفلتر كده، بنتك من هنا، بنتك على دي ونشيل الفلتر ونشوف الحاجات بننضف ديت. تمام. وبننضف الفلتر من هنا بفرشه بصابون وتحت حنفيه عشان ما ناخدش منكم وقت. سهله قوي، ما فيهاش اي حاجه، بننضف الفلتر. تمام حبايبي. بعد كده بنعمل ايه؟ بنشيل اللي هي ده اهي، بنشيل ده اهي. تمام. طبعا هي الحمد لله بصوا يعني من تحت نظيفه. تمام. في ناس بتبقى من تحت من هنا من اللي هي الخلفيه دي بتبقى مش نظيفه. تمام. فهي برضو بنجيب فرشة مع زي كده وننضفها زي ما بننضف الفلتر. تمام. ولو كان بصوا في هنا، بصوا اهي، دي حاجات اهي، بصوا اهي، في حاجات هنا، حاجات بسيطة كده، رواسب مكان الصرف بتاع المية بتاعت الغسالة، بتبقى حاجات هنا. فايه ده هيتغسل. تمام حبايبي. نيجي نشوف بقى الفلتر ده. الحمد لله هو نظيف، ما فيهوش اي حاجه. تمام. بس هنعدي عليه كده الصرف بتاع الغساله دوت، هنعدي اللي هو الصرف اللي هو بتاع الغساله ذات نفسه، مش الصرف الخرطوم بقى وكده يعني. فده هنتعامل معاه دلوقتي عادي. تمام. عندنا الرشاش ده بيتشال بسهوله جدا. بصوا اهو. فبصوا الرشاش ده هنغسله على الحوض بقى حبايبي، ونبتدي بقى نعمل ايه بخلة اسنان واسلك، اتاكد كده الفتحات بتاعه الرشاش سالكه. تمام. عشان طبعا الرشاش ده لما بينزل ميه، فلما بيجي ينزل ميه فممكن بقى من البولات الرف اللي فوق ينزل اي رواسب على الرشاش. تمام. ممكن تكون الفتحات دي بتتسد ولا حاجه، فاحنا نتاكد منها وناخده كده تحت حنفيه الميه وندخل فيه الميه من هنا ونشطفه ونغسله. تمام. العمليه دي سهله ما فيهاش حاجه. يبقى دي برضو شلناه اهو. نبتدي دلوقتي حبايبي نعمل بقى ايه خلطه كده لغسيل الغساله. معانا بوله حبايبي وهنحط فيها مسحوق كده من بتاع المواعين، حبه صغيره. تمام. طبعا المسحوق ده مخفف بشويه خل. تمام. معلقه صغيره كربوناتو، وهزود ميه. تمام حبايبي. هزود كده قيمه كوبايه ميه. تمام. ادي زودت الميه. هبتدي بقى حبايبي اجر الدرج الاولاني ده اللي هو بتاع الاطباق عشان يسهل لي الليله. تمام. ونبتدي بقى ايه ناخد البوله بتاعتنا. بصوا انا همسك بقى يا حبايبي جدران
الغسالة من هنا. بصوا اللي هو البادي بتاع الغسالة اهو، ايه بالليفة من هنا، يعني من هي الاسفنج من هنا، ونبتدي نغسل كده الغسالة بتاعتنا. زي ما انا عملت في الرشاشه اللي تحت. تمام حبايبي، هجيبه كده ومن فوق، اللي هو بينزل الميه من فوق، بينزل الميه من هنا. شوف كده، تمام. هحاول بقدر الامكان انا اسلكه زي ما سلكنا التاني بخله، وبسلكه من الفتحات بتاعته اللي هي اعلى الرشاش، لان دي برضو ممكن تتسد وتنزل فيها حاجات. تمام، فالرشاشات تتسلك هنبتدي بقى نغسل الباب من بره. هبتدي بقى اغسل الباب اللي هنا، بس ما نجيش ناحيه الشاشه. تمام، والزراير بفوطه انا هبقى اعملها من ناحيه الزراير، انما انا هغسل الباب من هنا. تمام، الباب من بره. بصوا بقى من هنا حبايبي، بصوا في بقى مكان سحري كده، هي الجزء ده. تمام، الجزء ده لما بنيجي نفتح الباب للاخر، بصوا زي ما انتم شايفين، ده اللي بتلاقي بقى ايه، بعض اتربه، فتافيت نازله او حاجات نازله على الباب من هنا. فطبعا ده بفوطه منديه كده ونمسحها. تمام، هخلص الباب الاول. بصوا انا ايه، خدت بالليفه المنديه ورحت مسحه الحته دي. تمام، وهجيب فوطه واعملها دلوقتي. تمام، نشف بقى الباب حبايبي. تمام، عشان نحافظ على الغساله بتاعتنا لازم نهتم بيها. بصوا بقى هنا بقى يا حبايبي، الجزء ده اللي انا بتكلم عليه. بصوا اهو، ده بنفتح الباب لحد اخره وبنمسح كده اهو. تمام، هنلاقي تراب وشويه رسوبات وحاجات كده اهو، بالفوطه وبنمسحها. تمام، هبتدي بقى اشيل الصابون حبايبي من الجنب، الجناب بتاعت الباب الغساله. تمام، ده اهي. وهنا برضو اهو كده، ونشيل من هنا. تمام، نقلل بس الصابون اللي احنا كنا بنغسل بيه. تمام حبايبي، هركب بقى الرشاش حبايبي ده. بصوا احنا بندخله في قلب الفتحه بتاعته اللي هي دي. تمام، وننزلها كده، بيبقى ليه ضغطه بس خلاص.
انا غسلته واتاكدت من الفتحات بتاعته، الاخرام دي اللي بتنزل الميه، ان الميه بتنزل تمام كويس قوي. تمام. هنمسح بقى الصابون ده. تمام. يعني نقلل شويه. وادي الفلتر حبايبي غسلت اهو. تمام زي الفل. اروح بقى ايه حاطاه هنا في المكان بتاعه. تمام. حاطاه في المكان بتاعه والف اللفه كده. تمام. تمام حبايبي كده. تمام. هنعمل بقى ايه حبايبي؟ كده فاضل خطوه. هنبتدي بقى ندخل الدرج لجوه. تمام. ومعانا هنا بقى حبايبي كوبايه خل. تمام. كوبايه خل. ومعانا كربونات الصوديوم، شويه من المسحوق اللي انا كنت بغسل بيه. تمام. وارشرشهم كده على الغساله، يعني حبه صغيرين كده. تمام. الخل. تمام. معلقه صغيره كربونات الصوديوم ارميهم كده. طبعا هتعمل فوران، الخل مع الكربونات الصوديوم بيعملوا فوران. وابتدي بقى اشغل الغساله. هحط الفيشه ونشغل الغساله على ايه؟ على البرنامج التلاتة اللي انا بستخدمه. هيقعد له 2.5 ساعة. تمام. البرنامج التالت وستارت. طبعا هو هنا عامله لون احمر اللي هو الورده دي. بعد ما يعني الغساله دقيقه كده ولا دقيقتين اللون الاحمر ده هيروح. تمام. هنسيبها بقى تاخد الدوره بتاعتها. تمام. ونيجي نشوفها ان شاء الله معاكم. وهنيجي بقى حبايبي، يعني الغساله فصلت. تمام. فتحتها. بصوا انا الغساله كانها جديده يعني بجد. الغسله دي يعني بصوا انا جيت اعمل هنا على البتاع لقيتها كانت بتزيق. عارفين لما الحاجه بتبقى جديده وتقعد تزيق كده بجد. يعني انا انبسطت يعني. تمام. فهي المفروض الواحد فعلا كل فتره كده يروح ايه غسل الغساله حتى تبقى ايه ريحتها حلوه. تمام. زي اي حاجه هي بيتعمل لها الصيانه اللي على البرنامج بتاع 9 ده، ونعمل لها برده كده كل فتره الغسله دي. تمام حبايبي. تشتغل بكواليتي كويس قوي وتدينا نتيجه عاليه. لازم نحافظ عليها. تمام. اي حاجه عندنا زي العربيه، زي اي اجهزه عندنا في البيت نحافظ على صيانتها هتديني اداء كويس قوي. تمام. اتمنى يا رب الفيديو ده يعجبكم ان شاء الله حبايبي. وان عجبكم الفيديو ما تنسوش ان انتوا تشتركوا في القناه، تدوسوا سبسكرايب او اشتراك، وتدوسوا على علامه الجرس اول او كل. تمام. يجيلكم كل جديد من فيديوهات القناه. اشوفكم على خير ومع الف سلامه.